والقصة قصة وقصيدة، قصة واقعية. أخوي عمره 14 سنة، والوالدته قميص، قال لها غسليه أروح وأرجع ألبسه، راح صار انفجار، توفى بالانفجار. فثالث يوم ندور عليه، ثالث يوم والدته اخذت القميص راحت فيه للمستشفى، تحكي الدكتور تقول له: يما يما، ما جاكم بقد هذا القميص، وليده هذا العاف عين مساهره، كان مني يمرني ليلة تلاوى بيه، وهسه مني يمرنا كض الخاصرة. يما يما، هم ينشدكم ام تمرني، لا يخاف قلتوا له نست مو شاطرة. ابن حيل نويعم الفراش حوك، ابن حيل نويعم الفراش حوك، وما ينام الليل اذا ما ناطره. قال لي نرجع تغسلي لي القميص، وخاف جي ناسي تظل بخاطره. قال لي نرجع تغسلي لي القميص، وخاف جي ناسي تظل بخاطره. ايش كم علق بجفوف طب حضرة امام، اي والله لو احسبها بيرخ شامره. ويا حسين ايش عنده غيرك، يا حسين ايش عنده غيرك، والله ذا يرجع لسالم انذر العبد الله بير. يا حسين ايش عنده غيرك، والله ذا يرجع لسالم انذر العبد الله بير. ما اسمعك ما اسمعك يما، شو صوتك بعيد، يلا عاذرتك ترف صوت الحرير. حيرت ومكفاك شالا منه روح، وعقله ما يستوعب القاعد يصير. كنت لوليلك كنت لوليلك، واذا فزيت اقوم هيك اهوس لك رغم بعدك صغير. بس كون بس كون بس كون سالم يا الولد، يوميا زفلك مرة. سلامت. صباح. انا خليني خير واحد. انا راح اتبرع واكون اول واحد، هلا اكون كبش فداء للجنة تاثرت، واكيد التاثر انا اكثر ايضا متاثر. انت استليت مشهد يومي من تاريخ العراقيين، مشهد يتكرر بكل محافظة وبكل منطقة وبكل لحظة وبكل ساعة بالعراق، وكنت ماهر بتصوير هذا المشهد الى الدرجة اللي اثرت بينا حقيقة، ولامست شغاف قلوبنا ومشاعرنا، وكنت بارع جدا في ان تخلينا نعيش اللحظة ونكون نعيش مشاعر هذه الام الثكلى بفقدان ولدها. بوركت على هاي القصيدة، ودموع اللجنة هي تكفي ان تكون جواب عن اعجابهم بك وبقصيدتك. شكرا استاذ. أنا ما أقدر أقول أهنيك لأنه هو أعتبره مصاب. أنا ما شفت قصيدة، أنا شفت مشهد درامي واقعي من صلب الواقع. هذه اللي كنا نقول عليها انه طبعا انا اسف استاذ. الشعر لا بالعكس، هو مرات الدمعة شوية تريح. الشعر اللي ينسمع بالجلد ما ينسمع بالاذن. فانت اليوم سمعناك بالجلد، الله يرحم اخوك. شهادة شهادة استاذ. الصبر والسلوان الوالد. كنت موفق بتوضيح هاي الحالة بوحده موضوع جميلة جدا، واريد منك بعد اذا ان شاء الله تعبر لمرحلة ثانية، وحتى لو ما عبرت تبقى هاي القصيدة خالدة وتكتب احسن من عندها. شكرا لك. شهادة. شكرا لحضورك. شكرا. شكرا لك. شكرا جزيلا محمد. شكرا.